هيا يا حراير، حاضرين معنا الحلقة اليوم بنة اليوم، على خاطر اليوم شقان الفطر بتاعنا يعمل 66. كيف اليوم جيتكم انا والشيف سيسينا. شيف سيسينا. عسلامة. لاباس عليك؟ الحمد لله. كيما نقول لك كالعادة جملتي في forme. ديما في forme. خاطر ديما نحبك في forme. صح. عندنا يسلك في شقان الفطر كمونية باللحم والكبدة، وفي ال dessert عندنا غريبة حمص. تحس ال dessert اللي ماشيين بيه في بنة اليوم يمشي هكا رمضاني، يتعدى مع قهوتنا الماكسويل. صحيح، surtout عيادي. عيادي وقادمين على عيدي، نعم. صح. donc ما تبقى كان نقول لكم خليني نراك هكا ال plan de travail ونشوف شنو ناقصني في les ingrédients ونرجع لكم. هاي سيدي نبداو بالكمونيه نتاعنا، هما راهم حفظوا تو كيفاش بشنو باش نقول وشنو باش نعملوا. تك تك تك. كالعادة اعطيني les ingrédients ومشي لنا في اول étape. باهي، احنا خلينا ساعة نبداو بالكمونيه اللي هي باش تكون ما بين اللحم البقري والكبده البقري. خديت ما بيناتهم رطل كامل، باش نستحقوا 3 كعبات طماطم فرشكه، البصل، المعدنوس هذاك باش نزينوا بيه، من غير هريسه عربي، والثوم بالطبيعة، عندنا فلفل زينة، التابل، وعندنا الكمون هذاك باش يتحط في الاخر، والملح وفلفل اكحل والزيت. donc هذايا بالنسبة للكمونيه. انا باش نعطيك طرش تعمل لي رؤية باش تعاوني باش فيسع نخلطو، باش نعطيك توزن لي les ingrédients تاع غريبة الحمص اللي ايه تاع سانستا بالميزان، ما عادش نخاف عليك، وليت اللي dessert عليا. صحيت، وليت نعطي فيها ثقة، خاطر انا صدقني ميزاني ما نعطيه لحد. الحمد لله. ما تعلمت. donc باش نستحقوا احنا باش نعملوا نص رطل غريبة، عليهم 125 غرام فرينه، 25 غرام نشا، 110 غرامات سكر محور، و60 غرام جولدينا، وعندنا 80 غرام زيت نباتي. هذه هي ال recette. واضح. باش ما نزيدش نتعطلوا اكثر، باش ناخذوا توا طرف الجولدينا 60 غرام باش نحطوها تطيب. هنا لازمها يتبخر منها الماء نتاعها الكل. انا bien sûr مش باش نحط 60 غرام، باش نحط اكثر parce que هي باش تطيب، donc باش تنقص في ال quantité. تفضل. باهي، باش نحط انا مقدار 80 غرام هكاكا، 100 غرام تمشي تطيب على روحها هذيكا. voilà، ومن بعد تو نوزنوا منها. باهي رؤى، عليك. هاكا الحاجة اللي باش تشد لنا شوية يد بدينا فيها باش ما نتعطلوش. هاي البرشا، هذا التكتيك الكوجينه، هذايا اللي ماشيين فيه انا وياك بتاع يد واحدة، زعما ما تصفقش comme quoi ما تصفقش. بالضبط. باهي يلا ملا ابدا اوزن لي عندك الحمص نتاع Vanoise اللي هو حاجة ياسر ياسر بنينه وبالحق ريحته فاوحه بالكدا يا جماعة. وكان تحبوا تعملوا غريبة نتاع العيد تبدا بنينه وفايحه وما تتشقلكمش، تبعوا ال recette هذه واستعملوا الحمص نتاع Vanoise. السكر محور كيف كيف Vanoise، ونشا Vanoise. très bien، خليني انا نبدا. hop، وزن لي الحمص 250 غرام. ديما اعمل التار، ريت كل ميزان تعملوا اعمل تار فوق بعضه. باهي، انا donc باش نبدا. بسم الله، نحطوا الزيت، نحبها انا مزيته راني الكمونيه، نحط quantité باهيه نتاع زيت. هنا عندي البصل، راس بصل. قداش سينا حمص؟ الحمص 250 غرام هكا. هاك ناخذ هكا الماء السخون. بسم الله. باش نغسل فيه الكبده باش ما تجيش من بعد ريحتها باللحم. تعرفها انت l'astuce هذه ولا؟ باش اللحم بالدم. voilà، ريتك الريحة القوية اللي تخرج من الكبده لازمها تتعقم في الماء السخون. voilà، le temps اللي انا تقلي لي البصل. بسم الله. صحيت، نص رطل. فيا ثقة عاد في الميزان، لازم نجيبو قد قد. اما عيني عليك. ريت احنا باش نحطوا النواشف الكل مع بعضها راهو، وتو من بعد نحكي لهم العبيدك اللي تجيهم الغرايبه مرحرحه واللي تتشقق، كلها des astuces. هذايا 250 غرام بالضبط. حط لنا توا السكر محور نتاع Vanoise 110 غرامات. 110 غرامات. انا هنا بعد ما تقلى البصل باش نزيد عليه مقدار 3 كعبات طماطم فرشكه. بسم الله. ونقلي. نعملوا 110 غرامات سكر محور. سكر محور Vanoise. وماذا بهم الجماعة اللي يحبوا يعملوا حمص باهي ديما ال qualité نتاع السكر محور يبدا باهي. انا الغرايبه نتاعي ما نحطش فيها برشا نشاء، خاطر كي تحطوا فيها برشا نشاء راهي الحمص يجي يغصص ويبدا يقلق في الفم. اما لازم عندنا recette تكون قد قد بالنسبة لل matière grasse كيما الجولدينا والزيت باش تجيكم بنينه. ونزيد توا 25 غرام نشا. نشاء، صحيت. نشاء. نشا ونشي مش مشكل. فايدة النتيجة. كله نفس الهدف. انا هنا باش نحط الثوم، تحب الثوم الكمونيه اشي، خليها تتقلى. باش نمشي توا نصفي هكا الكبده ونرجع لك. هاي في عقلك، هاني هوني انا نعمل 25 غرام نشا Vanoise. ذي recette كلها بالفازات بتاع Vanoise اللي سهلوا عليكم الحياة. صحيت. وشنو باش نعملوا توا هنا يا رؤى؟ باش ناخذ اللحم نتاعي بقري، هذه لحمة الفخذ عرفتها تبدا بنينة. اكل جولدينا قاعدة تطيب، رؤى قاعدة تعمل في الحمص. اوه هاكا ميزاني يبدا انت ما زدتوش. صحيح. لين اعصابي تعبت وانا نقيس. مالا بعد تصير حاجة هكا ولا تقول لك ميزان رورويت غلط. لا لا. donc هذه خلطتنا كاملة. باهي، توا نقص الفرينة اللي هي 125 غرام فرينه. باهي. نحينا هذوما. الفرينة. بسم الله. يا حسرة يا سيسينا كي كنت بيني ويداتك اللي قالك في الطاولة ما كثرها توا. نعم في ال dessert. قلت لكم من هنا، اسمعوا، قلت لكم من هنا ليلة 27 طفله ça y est. نحس روحي ترقيت. ça y est. كنت حد يجيب الماعون لازم الماعون توا نطيب، ترقيت. قداش فرينه سيسينا؟ عزيزتي فرينه حط لنا 125 غرام. باهي. وهذوما ال 125 غرام فرينه. وهذه مادام الخلطة نتاعك حاضره. صحيح، تحطها لنا لهنا. خليني انا نكمل فوح طنجرتي. هايكا غلبتني اليوم كرؤى. اشنو باش نستعملوا يا جماعة؟ bien sûr باش نستعملوا الطماطم Carthage double concentrée، باش نحط منها مغرفه ونص. hop. وبربي كي تحكي على ال tomate Carthage نتاعنا احكي لهم على اللون وكيفاش مش قارصه. قديش مني يا سيسينا؟ هز معايا. هاني نهز معاك في كل شيء. هذه مغيرفة. باهي. بسم الله. ناخذ هكا مغيرفة، مغيرفة ونص حسب التقريب. وبالطبيعة باش نحطوا لهنا الهريسة العربي، نحبها هنا بالهريسة العربي راه. باهي، نخلطهم، خليها تتقلى زيادة هي شوية مع الكبدة واللحم. حطيت الثوم، البصل، الطماطم الفرشكة، الطماطم Carthage، الهريسة العربي. توا باش نمرق شوية بالماء ونبدا نفوح طنجرتي. هاي خلينا نشوف لك الماء. وخليها تمشي تطيب في عقلها. نتعداو احنا direct للحمص. très bien. هاي ريت هنا كي تبدا تقر زيتها يعني تقليت. باهي. هاك حطوا شيشة ماء، مش برشا، كمونيه ما تحبش برشا ماء رؤى. وكا الجولدينا واش تفيت عليها الغاز؟ صحيح، حضرت الجولدينا. كانت تحب زاده هي اوزن منها هكا في bol. اتو نقول لك اش تعملي بالضبط. شو انا محضرت لك لما حاله يا رؤى، انا سبقت l'étape هذيا وعملتها قبلك انت وحطيتها في الفريجيدير. هنا اوزن لي 60 غرام جولدينا مع 80 غرام زيت مع بعضهم باش نحطوهم في ال congélateur، ولازمهم يبردوا تحكيت ربع ساعة. اما انا راني سبقت وحضرتها باش من بعد ما نتعطلش. وتا نقول لك علاش بالطبيعة رؤية. حاضر. هاتك الجولدينا، تحكي الجولدينا السايحه. السايحه اللي منحي منها الماء. صحيح، ترد بالك سخونة. نتهنى. لا 60. 60 صحيت. خليني انا نبدا بسم الله. هنا باش نحط مغرفه فلفل مهروش، باش نحط الملح، فلفل اكحل، وعندي شوية تابل ورشه الكمون هذيك باش نحطوها من بعد يا رؤى. تفهم فيا شنو نحكي؟ مركزه معاك ومع الميزان. مركزه مع الزوج صدقا. الجولدينا راهي جات 61 مش 60. مش مشكل، خاطرني ما عنديش الغشه في الميزان، راني انا ميزان. ما تخافش، ما تتغصورش. ايش نزيد معاها؟ زيد لي معاها الزيت، زيت نباتي عادي 80. bien sûr ما ينجموش يعملوها 100% بالجولدينا. Par contre ينجموا يعملوها 100% بالزيت. بالنسبة لي انا الغريبة كي تحط تخدمها كلها الزيت كيما على الطريقة نتاعكم، انا نحكي هذايا رايي انا معناها على الطريقة الصفاقسيه يعملوها كلها بالزيت، اما صدقوني يا جماعة كان تجربوها مع الجولدينا تذوقوا بالحق قداش تبدا بنينه. الجولدينا تبنن. صحيح، تبدا مطعم ال matière grasse موجود، معناها تبدا طرية وما تتلصقش في الفم. انا هذايا ça y est حطيت presque الفحات نتاعي الكل، قعد لي كان شيشة فلفل زينة باش نحطو، نمرقها بالماء ونجي معاك بالوقت. هذا نزيدوا الخلطة نتاعنا؟ لا، حطوا غادي، انا عندي عادة حاضر في الفريجيدير بارد، امور واضحه. تحمست شويه. تحمست. تحمست اكثر من اللازم، نتخيل باش نخلط وحدي. اسمعني. نحضر كل شيء وحدي. اسمعني، نعرف اللي الغرايبه الحمص مش الناس الكل تقدها، معناها surtout كي تبدا صوابع هيك. علاش انا جبت فكرة ليك انت والعباد. ايوه. راني عرفت، راهي تشوف وجهي تقول لي كعبر، تشوف وجهي تجيب لك عابر. بالحق العباد اللي تستصعب باش يعملوا صوابع نتاع الحمص، جبت لكم طريقه سهلة على الاخر، وانت ظاهر فيك باش تكملها الحمص. بديت ناخذ في اعفاء، عرفت انا شوية اخر شو نقول لك، راني سكرت باب الكوجينه يا رؤى. شوية اخر تستناني غادي في ال off مع l'équipe، تقول لي حاضر العشاء، راني نشوف فيك. هاني نتفرج. هذه ça y est، تو باش نخليها تطيب، من بعد باش نزيدها شوية معدنوس وشوية بصل من الفوق. اللمسات الاخيرة وبرا، اما الكمونيه نتاعنا presque طابت، نخليوها juste على الغاز. تجيب بالقدا. كيما قاعدة ترى رؤى، ريت انا ديما التقليه بشوية بشويه، نقلي باش ديما يقعد لك الزيت يبدا ظاهر. واضح. فهمت؟ donc تو نغطيوها، نقصوا عليها على الاخر، نتعداو للي بعده. الكمونيه نتاعنا راهي presque طابت، donc وقايد باش نكملوا كغريبه الحمص. اما قبل يا سيسينا خليني نقول للجماعة اللي راهو غريبة الحمص راهو produit جديد نتاع فانواز، وهاكا تلقاوه موجود في les magasins الكل، خاطر لازم باش تجربوها غريبة الحمص. نتعداو اللي بعده. اي، donc انا بعد ما رؤية يعطيها الصحة عاونتني بالحق بالقدا بالقدا، حضرت لي هكا الوزنه. توا باش نعملوا اللي خلطتهم انت الكل، الحمص والفرينه والنشا والسكر محور، لازمنا نغربلوهم. راهو ما تنجمش تعمل غريبة حمص من غير ما تغربلها، على حاجتين: اول حاجة باش يدخلوا المكونات الكل في بعضهم، ثاني حاجة باش ما تجيش من بعد مرصه، لازم تجي مهويه شويه. لازم تجي خفيفة ومهويه. صحيح، هذاك بالتغربيل. انا حتى كي نعمل كعبه كيك ساعات راني ما نغربلش الفرينه، اما ما نقف على التغربيل نتاع الفرينة والنشا والسكر كان على الحمص، الحقيقة كان في غريبة الحمص. بسم الله. بسم الله. برا نبداو، جينا هكا، بسم الله، hop، très bien. راهي سهلة يا رؤى. ريتهم كي يتخلطوا كل ولاو كل فرد لونه. هو ما شاء الله الحمص غامق، معناها ما يبيضش ال mélange. لا لونه يهبل ال mélange. صحيت. فما برشا عباد كي تعمل حمص يقول لك رحرح ما بين يديا ولا تتحلي، surtout بعد ال cuisson ساعات تولي الكعبة قد هك. هذيك كي تبدا فيها برشا matière grasse كيما الجولدينا والزيت، فهمت؟ عزها متحفنه وخفيفة. صحيح. وفما عبيد مثلا يحط لك الزيت والجولدينا يبداو هكا سخان، يبداو دافين، وتبدا راهي هي ال recette قد كي تمسها تلقاها محلولة ما بين يديك. شنو تراسيلهم يعملوا؟ يمشيو يعملوا خلطه اخرى والا يزيدوا هاو حمص هاو فرينه هاو درا شنو، تولي تتهلك ال recette. هنا عندكم حلين: يا انكم تبردوا ال matière grasse اللي تجيو باش تحطوها تبدا باردة باش تبدا ال recette قد، او فما risque اخر زي دايروا ينجموا يتعرضوا له كي يعملوا الحمص، كي تتعجن اكثر من اللازم تقر الزيت نتاعها. كي يبدا درا شنو ما عادش تتصلح، معناها فما شكون يقول لك تنحطها فريجدير ترجع تتكبس، هي لا، يوليو يعملوا خلطه صغيرة بنفس المكونات وبنفس الميزان، كما تقسموها على 10. هذا الحل الوحيد. صح، هذا الحل الوحيد. احنا تو باش نعملوا الماء بالباليه وكل شيء ساهل، فما شكون اللي يعملها بالحار العربي ولا بالاشواك نتاع الحار والا زاده بال pétrin. كل الحلول تؤدي موجودة. صحيح، تعطينا هكا الجولدينا والزيت اللي حاطينهم يبردوا باش نحطوهم هما لهنا. ريتها كي بردت هكا لازم تبدا باردة. بسم الله، خلطوا هكا. من الميزان اختي. فيه. هذاك راهو ايه وزنته يعيش. كي تبدا سخونة تنجم تبقى زيتها فيسع، كي تبدا باردة تعطيك كل شيء قد قد. انا عملت هكا باش من بعد كي نحطو ندوروها ما تبداش تمطر، تمسخ لنا الحوايج. وعندك لفته ديما ياسين هكا الكمونيه عاد. ماشي انت عاد. لان تعشيو الغرايب كيف حمص من عشاها من عاد. نعطيك خلطنا شوية رقاق. هكا بدات تقرح كي زيتها ما شاء الله. نجم تحط لها كالقرن فلفل، شقوا في اثنين، تفضل، شقوا في الوسط كالعادة وحط كالقرين الفلفل واطفي عليها، تو يرجع هكا السخانه ترجع على كالقرن الفلفل ويتيك. شو ريتو هي هكا زيت هكا قاعدة تتفترش الكل، c'est bon. تو باش نحطها في الماكينة ونبدا نعجن فيها بشوي شوي. وكاين عندكم مرحلة على دوروها مرة هكا هاو، المرة الثانية بالوقت يتكعبوا ويتحلوها صويبه باش ما تتحلش. نزيدهم قرين الفلفل وخليها على روحها. نطفي توا ولا حتى القراين تجيب شوية؟ ما يسالش طفي، طيب نرجع نسخن وانا مازلنا شوية. كاين ناقص نعاودو نحلو عليه. هيا لالا هنا ça y est الحمص حضر، خلينا نوريهم كيفاش. حتى لونه غميق. صحيتي غميق، امور واضحة. ال recette اللي عطيتها لهم تعمل لهم presque 700 غرام حمص fini يبدا طايب. باهي. احنا هذايا توا باش نبداو نعملوا في كعبورات، كل كعبوره توزن 17 غرام، خاطر هي كي باش تدخل لل four وتطيب باش تزيد تنفخ. باهي ريتها هكا كيفاش تولي، لازم نشدوها هكا نضربوها بالطريقة هذه. فما شكون اللي يحب يدورها حمص، يدورها حمص صوابع، لازمها يخرج منها الهواء مليح. نضربوها هذه رمضت علينا في زينة. نضربوها. لا لا هكايا تتحل ويبداو يقصوا فيها صوابع. اما احنا اش باش نعملوا؟ كعبرات، كل كعبوره توزن 17 غرام، ونبداو هكا ندوروا فيها. خلينا نجبد هكا الكاساتات ونعطيك الميزان. ترى سامحني شوية. تفضلي لله. باش تعاوني فيها ولا؟ اكيد اكيد, أكيد. اما يا سيسينا قل لي باش توريهم كيفاش يكعبروا، توريهم كعيبه ولا اثنين وبعد نعاونك في ال off، نحطوها في ال four ونرجعوا لهم. صحيت. donc خلينا نوريهم قبل كعيبتين توا. اها باهي، حطي بالما هكا، ناخذ كاساتات noir ou blanc باش يزينونا. هذوما numéro 5 رقم 5. تاخذ الكعبوره هكا تعملها باش تبدا من بعد مستوية، ديما هكا وهكا مش بصوابعك. واضح. باش ما تخليلكش trace نتاع الصوابع. ويوليو فيها des bosses الغرقات. صحيت. وهكا تجي تعمل hop. ما شاء الله. اش قابلك؟ جبتها على القياس نتاع numéro 5 بالعين المجردة. بالعين. تخيلوا لا نقصت لا زادت، لا اله الا الله يا سيدي. وكان تحطها على الميزان تلقاها 17 غرام. يا ربي خبره. يا ربي يا ربي نوصل للخبره هذه والاتقان. خبره. شوف رؤى قاعدة هكا هوني نكعبر فيها بالكف نتاع اليدين باش تبدا تخرج فيها اكا اللمعة. voilà. لا لا عليك. ريتا. donc كيما ينجموا يعملوها مقيرات يقصوها كيما انت وريت، كيما ينجموا يعملوها كعيبرات. صحيح. مالا خليني يا سيسينا نكعبر انا وياك ونحطوها في ال four. اما على قداش؟ باش تطيب 45 دقيقة على 140 درجة. الحمص راهو ما يحبش four قوي، كي يبدا ال four نتاعك قوي توليو تحطوا بلاتو اخر من الفوق وتخليوها تطيب من 45 حتى شي الساعة كاملة زاده انت وال four على 140 درجة. على قد ما يبدا ال four قوي راهي تتطرشق. الله يحفظها، الله لا يوصلنا لها المواصل. لا لا باس. خلينا ملا احنا نكعبروا الغريبة نتاعنا ونخلوها في ال four ونرجعوا لكم. وهكا le résultat final يا جماعة. يا لله يا لله على الكمونيه ريحتها تقود وعلى غريبة الحمص. ما شاء الله على غريبة الحمص، من اسمح ما شافت عيني وغريبة الحمص قام سعدة. هذه غريبة الحمص تاع 2026. صحيح. هذه شقه الفترة نتاعنا. bien sûr في ال dessert نتاعنا نعديو الغريبة بقهوه من ماكس وين هاوس، وهكا يكون شقه الفترة نتاعنا. وكيف كيف dessert السهريه احضر. تسلم الايادي سيسي، يعيشك. سامحنا في تعبك. avec plaisir. ونقول لكم انتم شيء طيبة. اما كالعادة قبل نعرفكم تحبوا التلاتي الرمضانية، جبيبه اليوم من عند la créatrice tunisienne، شجعوا راهو التوانسة زبيده. ونشوفكم غدوه في نفس الموعد باش نحضروا شقافه غدوه. À demain.